صحة فطوركم، مع كل احتراماتي. ما عرفتش كيفاش ندير. شوفوا شوفوا خسارة اللي انا فيها، شوفوا شوفوا خسارة اللي انا فيها كبيرة. شوفوا في المواعن قاعد تكسروا، شوفوا. والله حاجة ما خلاوها. مواعن طوابل ماشي تاعنا، كريناهم عند الناس. شوفوا est-ce que نديروا فيهم الخير ولا ما نديروش فيهم الخير ولا والله ما عرفنا. لا حول ولا قوة الا بالله. ما خلاو ما فطروا، ما خلاونا نفطروا. كسروا كاع طوابل، كسروا كاع كراسة. لا حول ولا قوة الا بالله. قريش وما يداروهاش، قريش وما يديروهاش. ها ها شوف، ها شوف كراسة، شوف شوف وراوي. ها سامحوني ما عرفتش كيفاش ندير لكم، سامحوني. خسارة في الخسارة. ها شوفوا خالتي، شوف، لا حول ولا قوة الا بالله. شوف شوفوا شوفوا شوف، نطيحوا ونوضوا، نطيحوا ونوضوا باش نعطيهم ياكلوا. بصح حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا الخسارة، طبسي ما عنديش، المواعن راحوا، كراسة راحوا، طوابل راحوا. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. والله ماني سمحت لهم. شوف كل شيء راح، كل شيء راح، كل شيء، كل شيء. باش شوف شوفوا شوف شوفوا شوف، قريش اليهود ما يديروهاش، هذا ما يجوا يصوموا ويجوا ماشي صحيح مسلمين. سمحوا لي. شوفوا ناضوا ضربه واحدة تقول ماشي شو صرا لهم. شوف حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا الطابله تاع الناس كريناها، شوف شوفوا كسروا الطوابل. شوف المواعن ما عنديش طباسه. اللي عنده طبسي عندي ينسى، اللي يسلفوا لي طبسي سمحوا لي فيهم، الله غالب. ها شوفوا واش داروا، شوف شوفوا شوفوا، كارثة كارثة كارثة، ما سنيتهاش كاع انا تصرى اليوم كاع. شوفوا حسبي الله ونعم الوكيل. واش نقول؟ حسبي الله ونعم الوكيل. اللي عندها طبسي عندي تسمح لي فيه، واللي عندها طابله ولا كرسي شوف كيفاش نخلصه لها. شوف هذا كاع الزجاج كاع كاع. سمحوا لنا، سمحوا لنا. حسبي الله ونعم الوكيل. حنا نوضوا ونطيحوا على جالهم. واش والله ما عرفت كيف دايرة الحالة، خسارة وخلاص، والله خسارة. وري كل شيء هذاك. ايه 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 ايه. شوفوا شوفوا، مانيش عارفه علاه داروا هكا، ما عرفت ما عرفتش ما عرفت. شوفوا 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 الساج، ما عرفتش الا ربي قال هكا ولا شكون. شوفوا شوفوا واش تشوفوا، واش تشوفوا، واش تشوفوا. شوفوا شوفوا انا، شوفوا شوفوا شوفوا، حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا شوفوا شوف، شتي نطيح ونوض، نطيح ونوض باش نجيب لهم اللقمة، نطيح ونوض نسرح المواعن. شوف ربي قال هكا، والله ما قال ربي هكا، والله ما قال ربي هكا. كسروا لي طوابل تاع الناس، شحال من طابله كسروها. والله ما كسرنا رمضان المغرب، والله ما كسرنا المغرب. شوف شوف حد يطيح وينوض. شوف شوفوا تدخل الزلزلة صرات، سبحان الله الزلزلة صرات عندي. حسبي الله ونعم الوكيل. والله ما راني سامحت لهم، كسروا كاع الدنيا، كسروا كراسة طوابل. علاه لا ربي قال هكا، علاه علاه نطيحوا ونوضوا باش نوكلوهم، علاه نحوها من لحمنا، المحسنين نحوها من لحمهم، علاه غاطني عمري صح، غاطني عمري. حسبي الله ونعم الوكيل على كل حال. ها رانا على الزجاج، ها خالتي شوف شوف مازال ما فطرناش، والله غير مازال ما فطرنا، والله ما فطرنا. ها ها كراسة طوابل موان، ما عنديش موان فاش نوكل، ما عنديش موان انا فاش نوكل، غدوه ما عنديش، وباش ندير à porter impossible، ثاني ال boîte ما عنديش، نخمم لهم في الماكلة ولا في ال boîte ولا لا حول ولا قوة. هذا قوم، هذا قوم. ادخل اقسم بالله العظيم غرانا مع اسرائيل. ها هي اسرائيل حضرت عندي اليوم. ها ها. واش صرا؟ مانيش عارفه. ضربه وحده يا عوجت لهم طوابل الدنيا، الحطه خير من داري. راهم شاهدين، راهم شاهدين. وجد لهم الحطه ولا ما وجد لهمش الحطه؟ والله غير كلاو خير من داري والله. بصح هكا خسارة كبيره، الطباسه تاع الناس، طوابل تاع الناس، كراسة تاع الناس، ما عنديش غدا فاش نوكل. ولا في دار هكذا ما عندهم خاطرهم ياكلوا ولا، والله العظيم كاش دار هكذا ما عندهم تزوى ولا فقراء، بيت محترم ياكلوا في دارهم مع ولادهم صغار، هذو مش تاع عباد. هادوك حرموهم على واحد اخرين. علاه؟ كاين مساكن ناس عاقلين صح لهنا، بصح علاه؟ علاه؟ ها. الله يهديهم. والله هذا منكر كبير، والله منكر كبير. والله مازال ما فطرنا، قسما بالله مازال ما فطرنا، انه بربي العالي. شنو نقول؟ نقول حسبي الله ونعم الوكيل وقليل. شو الطابلة؟ شو تقدقوها كاع؟ ها. أمانة الناس. ها مش عارفة والله، قوم كيما هذا ما فهمتو كي داير. مسحوهم الله يرضى عليكم، مسحوا الطبابل، مسحوهم. بالك غساتي في الارض، ها. مول البليغة بالك السات. اسمع شوف. شوف الحرب، الحرب صرا، الحرب في المطعم تاع خميستي. هادم كاع بيناتهم، ها، بيناتهم ناضوا زعزعوا الدنيا وراحوا. ها شوف شوف، وصحاب الطباسه ان شاء الله تسمحوا لنا، انا ما خشرت تاعكم الطباسه، رجع طباسه ولا طوابل. ها تكسروا كاع طوابل تاع الناس، كسروا دقدقوا. ها هذا منكر ولا ماشي منكر؟ والله غير فشلوني، يفشلوا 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 يفشلوا. واش نقول لكم؟ اللي عندها طباسه زيادة تجيبوهم لنا غدوه نوكلوهم وخلاص. واش نديروا حنا؟ خلوهم هكاك ربي يحاسبنا. واش نديروا؟ اللي عندها طباسه في دارها زيادة تبعث لنا، كي تاع الشربه، كي تاع deuxième plat، كي تاع الشلاضه. اللي عندها طباسه تبعث برحمة الوالدين. اللي عندكم، اللي عندها حاجة تبعثها لنا. هاني نوصي، اللي عندها طباسه في دارها تبعث لنا، تاع الشلاضه، تاع الشوربة. ما نقدرش نهضر خاطر عييت، عييت و خسارة خسارة والله الا خسارة. المهم ناس الخير، اللي عندها طباسه حبت تشي طباسه تصدق على روحتيها هكا تعطينا طباسه غدوه. والله ما عندي فاش نوكلهم، والله العظيم ما كاين فاش نوكلهم. ها مكسر طوابل، شوف ها. ها شو صور هذا؟ ايه. وري الطبلة هذيك. ها شوفوا خافتي، ها طوابل كاع كسروهم، ها طباسة الكريسة. ها خوتي، ها هذو الشعب دير معاهم الخير هذو. ها شو طباسة شوف. ها ناس الخير ما يعاونوا فينا. تكسر كلش تكسر. لا عنده طوابل ان شاء الله يسمح لنا فيهم. ها شو الكراسة، ها كراسة كاع مكسرين. اللي عنده طباسة، اللي عنده كلش رانا هنايا، لهنايا عند قهوة جوال. ها شوفوا خالتي، ها صور يمك، ها يديرها live، يديرها live. بالي. شوف شوف شو الطبلة، شوف شوف. شوف شوف شوف. شوف شوف. شو الطبلة كسروها. كرسي، كراسي، طباسة كسروهم. شوف شوف. المهم خاوتي، واش حبيت نوصل لكم message؟ خلفتي على الله، خلفتي على الله، والله العظيم كيفاش كانت الحطه ما تامنوش. خلفتي على الله، معليش. اللي عندها طبسي في دارها تجيبه لنا غدوه، اللي عندها طبسي توكل به تجيبه غدوه. وحاجه واحدة اخرى، انا ندبر راسي مع المحسنين يعاونونا نشوفوا الكراسة ولا نشوفوا طوابل ولا، خاطر راحت خسارة كبيرة كاع، والله غير خسارة كبيره. شوف ها علاه على ربي، قال ربي ما قالش هكا ربي. خلي المواعن كاع كاع كاع، سمع سمع غير قربي. ها ها ها، اللي عندها طبسي في دارها، اللي عندها طباسه ما تحتاجهمش، سلفوهم، عطوهم لنا، ماشي تسلفوهم لنا، راهم سلفوهم لنا، راهم تكسروا. ان شاء الله تسمحونا يا ناس. واللي عندها مغارف تعطينا المغارف، راح كلش، راح كلش، زربع كلش. والله حسبي الله ونعم الوكيل. ما عرفت واش ندير، صدقوني غير ما عرفت واش ندير. طباسه كاع، المراة تقول يا وختي مسكينه هي ما عندهاش طباسه. يفتح ربي يفتح، اللي عندها طباسه ولا تساهموا بشراء طباسه، نشوف شوية طباسه نكملوا لهم الغدوه برحمة والديكم. سلام، بارك الله فيك، صحة الله يسجيك، برحمة والديكم. هاو الاخ تبرع ب 100,000، روحوا نشروهم طباسه، شوفوا لنا طباسه يرحم باباكم باش يكملوا رمضان. انا باش نديرهم apporter ما نقدرش، apporter راهم غاليين، ما نقدرش ما نقدرش. شوفوا لنا طباسه، واللي عندها كاش طبسي في bibliothèque تاعها مخبي تجبدو. لا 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 لا، حنا ما راناش ما نتقدر، حنا خميستي، خميستي ولا تيبازا، ما راناش ما نتقدر، حنا خميستي ولا تيبازا، ما راناش ما نتقدر. لك حالش بيناتهم طف داروا حاله، ما فهمتش. كانوا ياكلوا في امان الله، قاعدين كان تاكل. اللي يحب يعاون يتصل بهذه الارقام. عاونونا بالطباسه، اللي عندها طبسي ما نفشلش، بالعكس courage ان شاء الله. انا من نهار اللي بديت الاطعام وانا راني بال courage، معليش ربي، الحمد لله الحمد لله مازال كاين الخير. وعلى بالي بلي توقفوا معايا، والله ما تخلونا، على بالي توقفوا مع خاوتكم. شوف داخل بيدون، داخل عمر بالبيدون ورمي frottoir، اللي عنده frottoir غيجيبو، جيبوا لنا frottoir من الحوان، من الحانوت هذاك ولا ما frottoir باش يجبدوا الماء ثاني. جيب دوك يجيب الماء، هاك البيدون جيبو، هاك خليه يتعمر بيدون واحد اخر. اي داخل بيدون داخل صافي داخل. لا لا، واحد هذا اللي يتصرف. المشكل ماشي هكاك، المشكل مساكن هذا محب tranquille، دوكا 10 يخسروها على الاخرين، كاين مساكن يستاهلوا هذو، والله ما عارف كيفاش ناضوا. لا لا، هذو قعدوا، هذو اللي ناضوا، وهذوك الفوقانيين هادو. ما ناضوش، ناضوا هادو. هذا ما فهم. لا لا، نقول شديتهم شبعتهم كيف وطلبتم كيف تسمى؟ نعاود نكرر ندائي خوتي خياتي، اللي حاب يشري لنا طباسه يجيب لنا شوربة شطيطحه وثلاثة، شوربة شطيطحه وتاع شلاضه هكا. اللي يقدر يشري لنا طباسه يشري، هاو اخ برا ب 100,000، اشروا لنا طباسه باش قادرين غدوه نوكلوهم. والله ما كاين طباسه، كاين طباسه ما عندناش طباسه، راحوا راحوا طباسه بح، راحوا طباسه. هذوك اللي كانوا قاعدين. نساء اللي عندها، نساء اللي عندها طبسي مخبي تجبدوا، اللي عندها طبسي مخبي هذا هو الوقت وين تبانوا نساء. اللي عندكم طباسه في bibliothèque تجبدوهم، عندكم ما ديروا بيهم. ما نتقبل، ماشي ما نتقبل. واش هو السبب اللي خلاهم يديروا؟ ما فهمناش، ضربه واحدة ما فهمناش. انا كنت راح نكسر المغرب، ما كسرت المغرب عاد، فهمتوا؟ باش والله واحد قال لك التراب الاحمر مليح ليهم برا. اللي كانوا ياكلوا، شكون اللي كسر؟ اللي كانوا ياكلوا كحالش، اللي كانوا ياكلوا هما اللي كسروا. توارق توارق توعنا جزيريين، ماشي قال لك ماشي كحالش، لا لا، توارق هما اللي كسروا. توارق توارق اللي ياكلوا. حميد جلال، واش نقول لك انا؟ احنا كنا داخل، احنا في البيتزا داخل، في البيتزاريا داخل، هما bien installés، ضربه واحدة ناضوا. الكحالش والله غادي كاع ما زغتوش من بلاصتهم. والله غير واسمو الكحالش والله العظيم ما ناضوا من بلاصتهم، سبحان الله. وتوارق لا لا ناضوا، ما فهمناش. اللي يقدر يشري لنا طباصه يشري لنا، واللي يقدر يجيب لنا طباصه هاي 100,000، روحوا الدواء وشروا طباصه، واللي يقدر يجيب لنا طباصه يجيب لنا، ومن بعد نشوف مع الصباح الطوابل والكراسه. الله غالب، حتى حنا كلينا كراسة ودقدقوهم. واش نديروا؟ واش نديروا؟ ما عندنا ما نديروا. الحمد لله هكا ولا اكثر، الحمد لله، الحمد لله هكا ولا اكثر. هكا تعمروا لهم في الماء، جابوا البيدون. ديري باسينه ولا عمري باسينه باش يسيقوا برا. فاش جيت تعاونيني يا اختي؟ فاش رجال برا يخدموا. والله ما هم الكحالش البخانس، ماشي الكحالش، توارقه توارق تاوعنا الكحالش، والله ما داروا ذي الخدمة، والله ما داروا كحالش هكا توارق كحالش مساكن. نعم والله ما ناضوا، والله ما زغدوا، بصح تاعنا لا لا. والله ما كسرنا المغرب، والله دوكا مازال ما كسرناش المغرب. المهم اللي عنده طباسه في دارو، النساء اللي عندها bibliothèque فيها، ربحوا الاجر، ربحوا الاجر في هذا العواشر. ما عندكم ما ديروا بالطباسه، اخرتها موت، اخرتها موت، والله اخرتها موت. جيبوا طباسه، عطونا طباسه، شرونا طباسه، خلي الناس تاكل، خليهم معليش داروا هذه خطره، خليهم. خويا خليل، ما نحبش نهضر هاد الصوالح انا، لا ما خاطيني، ولكن اللي عندها طبسي في دارها تجيبو تجيبو تجيبو، انا نقول لك جيبيه يا مدام، جيبيه تربحي فيه الاجر. هكا اللي عندها مغرف تجيبها، اللي عندها شوفي شوربة، شلاضه، شوربة شطيطحه وشلاضه، خسر هذا طباسه، ثلاث واحد تاع طباسه. كنت نخمم لهم فاش ندير لهم الطعام، هذا كان نخمم لهم فاش نوكلهم. المهم فيها خير، قولوا لي فيها خير، قولوا لي، طلعوا لي ال moral وقولوا لي فيها خير. مخلوقه كاين معانا مسكينه، جابت لنا طزينه تاع طباسه، قلت لي والله هذاك واش عندي، قلت لها ان شاء الله ربي يعوضك، واش ندير؟ وطباسه والله ما توانا غير تاع الناس. واصحاب الطباسه، ان شاء الله تشوفوا ال live، اصحاب الطباسه انا ما نحيش ال live، ان شاء الله تشوفوا ال live باش تحسوا باللي الله غالب تكسروا الطباسه، الله غالب. فعمرهم الماء في باش يدوا الماء. شي المساعدة تاعنا خلاص هي ترجف مسكينة. عمر الماء من هي من هي. ربي يكون في عونك. يسلمك، صحيتي صحيتي، يعطيك الصحة خير. هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاونونا في الطباسة خوتي، خوتي عاونونا في الطباسة، الله يفتح عليكم، والله ما كاين طباسة، عاونونا. أنا الخلعة اللي ديتها لي ما نساش طول حياتي، عاونونا برك. هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صحة.